Hi guys، كيفكم؟ اليوم رح اعملكم vlog لانكم كثير انتم بتطلب مني فلوجات، فاليوم رح اعملكم vlog. وقبل ما نبلش بهذا ال vlog لا تنسوا like وتشتركوا بقناة على زر ال subscribe و share، ولا تنسوا تضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي سناب شات وانستغرام وميوزيكلي، هايهم تحت بصندوق الوصف. ولا تنسوا هاشتاج حملة توصيل ليان TV لل 2500 مشترك. وهلا يلا نبلش. طبعا عندي حصة رياضيات، فبدي اروح واهلي يجي ياخذوني لما اخلص من الحصة، ولما اخلص بنشوف وين رايحين. وهلا طبعا خلصت من الحصة وما بعرف وين رايحين، فهلا يلا نروح نشوف. هلا احنا رايحين على المطعم. كيف هلا نطلب؟ ما بعرف شو رح نطلب. هلا ركبنا بالسيارة عشان نستنى الأكل لأنه مطول. بدنا نقعد هون شوي. مطعم جديد فاتح اسمه Fish and Chips، فهلا بدنا نروح نشوفه. هلا بدنا نروح نشوفه، احنا شرينا من المطعم بس بدنا نروح نشوفه كنا فتنا عليه. وهلا طلعنا منه وطلبنا هلا طلبنا من مطعم London Fish and Chips سمك عشان طلعنا من مطعمين. وهلا بدنا نروح من المطعم الاول نروح نتمشى بين ما هاي، وهلا بدنا نروح على ال Safeway. Okay هلا بدنا نشوف. برد. اشتري هاي، نجيب هاي تيجي على التلفزيون. هاي طبعا انا شريت هاي. وهلا طلعنا، فهلا بدنا نروح على المطعم الاول، وما بعرف بدنا نروح على المطعمين اللي اشترينا منهم. فيلا وجبة ال fish and chips. آسفة كتير لاني ما قدرت اصور لكم كل vlog، لانه احنا رحنا يعني قعدنا وزي هيك، بس انا ما صورت لكم كل vlog، فاسفة كتير كتير كتير. وهلا احنا رايحين نجيب الاكل من المطعم الثاني، وهلا احنا راجعين على البيت عشان بدنا نروح. هلا بدنا ننزل ناكل الاكل بالبيت، كثير تعبنا. كمان في كيس ثاني. هاي الاكل السمك. ما عليها، هي وجبتك يا ليان. Okay guys، هيك بنكون وصلنا لنهاية فيديو اليوم. ان شاء الله عجبكم، واذا عجبكم حبيتوا لا تنسوا تحطوا لي احلى like و subscribe و share. لا تنسوا هاشتاج حملة توصيل ليان TV لل 2500 مشترك. وطبعا اذا وصلنا لل 2500 مشترك رح اعملكم giveaway كتير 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 حلوة، لاني مضغوطة بالامتحانات ال final كتير كتير كتير، فرح اصير انزل لكم بالاسبوع مرة وزي وبالوقت اللي انتم حابينه. واكتبوا لي بال comment تحت. وبس، بحبكم كتير، bye.